يا خرابي، كل الناس بتيجي اسكندريه عشان تاكل سمك، انا قررت اجي النهارده اسكندريه عشان اكل رنجه وفسيخ. المكان ده يا جماعه بقاله اكتر من 85 سنه، اساتذه في الرنجه والفسيخ، وبيعملوا اختراعات وافتكاسات من اللي قلبك يحبها. عشان كده كان لازم اطلع على اسكندريه اجرب الحمادي في فرعه الجديد. بطله الحفله فسيخايه سنجاري مخليه ما فيهاش اي زفاره. طعمها ايه؟ مرب، واللي خلاها لك بالبصل والطماطم والهالوبينو وعملها لك سلطه فسيخ بالناتشو. يا لهوتي على الجمال، ده غير سلطه الحمادي اللي لازم تسال عليها، مش هينفع الكلام ده. وسلطه الجمبري والسلمون يا مؤمن اللي قلبه جابه وعمل منه سلطه. حبيبه قلبي بقى الرنجه، ناوي يعيش. عنده منها اليوناني المدخن والهولندي اللي حبيتها اكتر، واللي بيعمل منها سندوتشات غير سندوتشات الفسيخ والسردين والبطاطا. وبجمله بقى الافتكاسات عنده حواوشي رنجه، سقسقته بقى في الطحينه وودي. مسكتش الحمادي وعمل باستا وايت صوص، في منها باستا بقطع الرنجه او باستا بقطع الجمبري، بس بقى في الاخر بليمون نعناع كركديه ورايب اللي بيعملهم عنده. بصراحه الحمادي مزاج. ده فرع الحمادي في اسكندريه محطه الرمل، وعنده فروع تانية في القاهره. يلا جو.